وماذا عن النخبة السياسية الإسرائيلية التي تتخذ قرارات القتل؟ هناك عدالة أرضية يجب تطبيقها، لكن أنا واثق أنهم لن ينجوا من العدالة السماوية. واحدا واحدا، آجلا أم عاجلا، سيمثلون أمام ربهم. لكن على أي حال سنستمر في نضالنا من أجل عدالة أرضية لكي يدفع هؤلاء المجرمين ثمن العذاب الذي تسببوا به للملايين في العالم. فالعذاب ليس فقط ذلك المباشر على من يقتلون، بل أيضا على أسرهم، وعلينا نحن الملايين في العالم الذين نعاني أمام الإفلات من العقاب الذي تتصرف على أساسه الإمبراطوريات وحلفاؤها، ملقية القنابل هنا وهناك. أعتقد أن ساعة الحساب والعدالة ستأتي قريبا.